كونترول اختاريت لكم يكون فيه 3 ديال لي زيكزارسيس. غادي تلقاو لو لين ديالو في الديسكريبسيون تحت اللي بغا يتيليشارجيه ويخدمو غادي يشوف الاجوبه. اذا في هذا الكونترول غادي نحاولوا نجاوبوا دغيا على هاد الاسئله ومنها النت نراجعوا داك لي كور اللي شفنا قبل. لان غادي نكبر لكم شويه باش يبان لكم. هنايا عندي ليكزارسيس نيميرو 1 هو هذا. هنا غير باش يبان. On considère un satellite S de masse M se trouve à une hauteur h de la surface de la Terre. On considère que la Terre est sphérique. يعني شنو عندنا هنايا؟ عندنا واحد المثال ديال لا تير وعندنا واحد لو ساتيليت اللي كيبعد عليها بواحد لا هوتور h. Première question, représente sur un schéma la force d'attraction exercée par la Terre sur le satellite. إذن هنايا باش نمثلو على الشيما غادي نرسمو باغ اكزومبل لا تير دو ماس ام تي. غادي نرسمو ساتيليت دو ماس ام. بطبيعة الحال الساتيليت كيكون صغير بارابور ا لا تير وغادي نمثلو هاد لا فورس داتراكسيون. اذا فاش غادي نبغي نمثلها راه خص يكون في بالي لي كاركتيرستيك ديال هاد لا فورس لان عندها 4 كاركتيرستيك راه شفناهم في الكور. اذا الكاركتيرستيك الاولى بان بوين داكسيون فين غادي تكون في لو سونتر دو ساتيليت. اذا بما ان هاد الساتيليت صغير اذا السونتر هو نيت هاد الساتيليت. ليني داكسيون غادي تكون هاد لا ليني اللي كتجمع ما بين لي دو سونتر. اذا هاد لا ليني هادي و لو سونس فير لا تير يعني لا تير هي اللي كتجبد عندها هاد ساتيليت. اذا لو سونس غادي يكون فير لا تير. وهنايا لانتونسيتي ما عطاوناش نستعملوا شي سلم ولا ما حسبناهاش. اذا غادي نرسموا هاد لا فورس غادي تكون فير لا تير. هادي سي لا فورس d'attraction exercée par la Terre sur le satellite. Question 2. Donnez l'expression de la force d'attraction exercée par la Terre sur le satellite. Et dans la force est égale G fois M de la Terre fois M, c'est la masse de la satellite, divisé par la distance entre le satellite et la Terre. T au carré. وهاد تي او كاري اللي بغينا نعاودو نكتبوها هي جي فوا ام تي هنايا فوا ام. يعني هاد تي او كاري اللي بغينا نقولو شنو هي ار تي هي هاد لو رايون د لا تير بلس هاد لا ديستانس اللي كاينه ما بين لا تير و لو ساتيليت سي ار تي بلس اش او كاري. Question 3. Donnez l'expression du poids de cet objet en fonction de sa masse et l'intensité G0. إذا هنايا لو بوا عندنا P. إذا P0. إذا هنايا بما أن عطاونا G0 غادي يكون P0 est égal M. C'est la masse fois l'intensité de pesanteur. وهنايا باش كنديرو 0 يعني la surface de la Terre. Question 5 ou 4. Sachant que F0 est égal P0, donnez l'expression intensité de la pesanteur de la surface de la Terre G0. لأن هنايا راه حنا درناها في الكور. هنايا عطاونا F0 est égal P0 غادي نعوضو F0. إذا هنايا F0 يعني اش كتعني F0؟ كتعني فاش كيكون H est égal 0. هذه هي F0 يعني نعوضو H ب0 à la surface de la Terre. لأن هنايا F0 c'est G fois la masse de la Terre fois la masse du satellite divisé par RT au carré. ونعوضو حتى P0 بالعلاقة ديالها c'est la masse fois l'intensité de pesanteur ونجبدو من هنايا G0 يعني هاد M غتمشي مع هاد M وغادي تبقى G0 est égal grand G fois la masse de la Terre divisée par le rayon de la Terre au carré. 5. À partir de la relation entre GH et G0, déduire que l'expression de la hauteur H en fonction de G0 GH est RT et
يعني خصنا نلقاو هاد داك لا هوتور اش نلقاوه على هاد الشكل هذا. وشنو قالوا لنا نخدموا لا ريلاسيون اونتر جي اش و جي زيرو. يعني اول حاجه خصنا نلقاو هاد لا ريلاسيون اونتر جي اش و جي زيرو اللي راه كاينه عندكم في الكور. عندنا هنايا جي زيرو ها هي القيمه، ها هي التعبير ديالها، وكنكتبوا التعبير ديال جي اش. اذا حنايا غادي نشدوا هاد جي زيرو نقسموها على جي اش، يعني غادي نقسموا هاد الشيء اللي هنايا على هاد التعبير، وغادي نضربوا على جي مع جي و ام تي مع ام تي. وشنو كتعطينا؟ جي زيرو ديفيزي بار جي اش. اذا هادي كتطلع الفوق، هنايا هادي كتهبط لتحت. اذا سي ار تي بلس اش ديفيزي بار ار تي لو تو او كاري. اذا هنايا هاد لو كار حنا شنو باغيين هاد اش هادي. اذا الا بغينا نجبدو هاد اش راه عندنا الكاري، بعدا خصنا نحيدوه. باش نحيدو الكاري خصنا ندخلو الغاسين، لان الغاسين مع الكاري كيتحيد. شنو كتعطينا هنايا؟ كتعطينا الغاسين ديال جي زيرو سور جي اش ايت ايكال هادشي اللي هنايا، هاد ار تي سور ار تي نديرو 1 بلس اش سور ار تي، هي هادي اللي لقيناها هنايا. من بعد مازال ما وصلنا لاش، خصنا نلقاو اش هي اللي تبقى عندنا. اذا باش نلقى اش غادي نرد هاد الواحد لهنايا عندي، ندير موانزا وغتبقى لي هاد ار تي لتحت، يعني غادي نضرب في الطرفين في ار تي باش نلقى هاد اش. اذا هادو راه حنايا غير علاقات رياضيه باش كنلقاو اش. كاستيون 6 كالكولي اش بوغ جي اش. عطاونا جي اش في هاد الحاله، عطاونا القيمه ديالها. شنو قالوا لنا نحسبوا هاد اش. حنا باش نحسبوا اش شنو خاصنا نحسبوا بعدا جي زيرو، ار تي راه عندنا، و جي اش راه عطاوها لينا. اذا هنايا باش نحسبوا هاد اش، ها هو انا كتبت لكم هنايا داك لي دوني هما هادو اللي عطاوهم لينا. هنايا ار تي غنردو البال بان ار تي بالكيلومتر، خصنا نحولوها للمتر. يعني بالكيلومتر نحولوها للمتر غنضربو في 10 أس 3، يعني 10 أس 3 في 10 أس 3 راه هي 10 أس 6. هذه اللي ردوا لها البال. اما جي زيرو راه معطيانا هي جي زيرو نحسبوها، عطاونا جي اش، ولكن جي زيرو راه لقينا التعبير ديالها شنو هو جي فوا ام تي سور ار تي او كاري، وعندنا كلشي هاد الاعداد. يعني غادي نعوض وغادي نلقاها هي 9.83 نيوتن على الكيلوغرام وغادي نعوض شحال غادي نلقى اش. غادي نلقاها هاد المره بالمتر، حيت هاد ار تي خديتها بالمتر. اذا اش الا حسبتو مزيان غادي تلقاو 6.4 في 10 أس 6 متر، ولا لا بغينا نحولوها للكيلومتر هي 6.4 في 10 أس 3 كيلومتر. شنو قالوا لنا في سؤال 7؟ دوني لونيتي. اذا هنايا سؤال 7 دوني لونيتي دو كونستانت دو غرافيتاسيون يونيفرسال. هنايا راه بديت لكم بالسؤال هذا، راه سؤال 8. شنو قالوا لنا في سؤال 8؟ عاد نرجعوا لسؤال 7. قالوا لنا دوني لوردر دو غروندور دو لا ماس اي دو رايون دو لا تير l'ordre de grandeur. اذا l'ordre de grandeur ديال لا ماس، الا بغينا هاد l'ordre de grandeur بالكيلوغرام، اذا هنايا راه مكتوبه كتابه علميه. هذه هي ليكريتور سيانتيفيك. غادي نشوف غير هاد 6 راها كبر من 5، القاعده اللي كنا خدينا في الدرس. اذا شنو غادي يكون l'ordre de grandeur؟ هو 10 على puissance 24 بلس 1، لان 6 كبر من 5، يعني كنزيدو هنايا 1، وبالتالي l'ordre de grandeur سي 10 على puissance 25 كيلوغرام. هنايا ار تي الا بغينا لوردر دو غروندور بالكيلومتر، اذا هنايا راه مكتوبه كتابه علميه، ولا شفت حتى هنايا 6.38 راه كبيره من 5، وبالتالي غادي يكون لوردر دو غروندور هو 10 على بيسونس 3 بلس 1 هي 10 على بيسونس 4 كيلومتر. هذا هو لوردر دو غروندور دو لا تير. شنو قالوا لنا من بعد في 7؟ قالوا لينا دوني لونيتي دو لا كونستانت دو غرافيتاسيون يونيفرسال. اذا شنو هي لونيتي ديال جي؟ حنا فين كنلقاو جي؟ في التعبير ديال لا فورس داتراكسيون. اذا لا فورس ايتيغال جي فوا لا ماس ديال واحد لو كور ا بصفه عامه هنايا.
la masse de le corps B divisé par la distance entre les deux corps. Depuis le جينا لهاد F شنو هي l'unité ديالها هي نيوتن وجينا لهاد لا ماس l'unité ديالها هي الكيلوغرام ولكن عندنا الكيلوغرام في الكيلوغرام هي الكيلوغرام au carré وهنايا دي لا ديستانس l'unité ديالها سي المتر au carré حيت لا ديستانس au carré بقى لنا شنو هي l'unité ديال جي باش نلقى l'unité ديال جي اذا هي نيوتن فوا اذا هادشي كامل غنردو لهنايا باش نلقى l'unité ديال جي فوا لو متر au carré فوا وهنايا نديفيزي باغ الكيلومتر au carré ولا درت على الكيلومتر au carré راه هي الكيلومتر موا 2 اذا من هنا كنجيب l'unité de G de la constante de gravitation universelle. من بعد غادي ندوزو التمرين الثاني. اذا شنو قالوا لنا في التمرين الثاني un gaz exerce sur une portion d'un flacon de surface S une force pressante d'intensité F est égale 375 newtons. Calculer la valeur de la pression exercée par le gaz. اذا هنايا راه في الدرس ديال les actions mécaniques وفي les forces pressantes. هنايا سهله القاعده ديالنا ان la pression est égale la force divisée par la surface. اذا البريسيون عندي لا فورس عندي بالنيوتن ولا سيرفاس عندي بالمتر كاري راه عطاو هادي بالمتر كاري. اذا هنايا ما عندي لا تحويل لا والو غادي نعوض لابليكاسيون نيميريك وغتعطيني 15 باسكال. من بعد في الجزء الثاني شنو عطاونا on met deux boules B1 et B2 dans une boîte. اذا هنايا عندي كريتين دو بول B1 et B2. Faites le bilan des forces intérieures et celui des forces extérieures exercées sur le système dans les deux cas. يعني في المره الاولى غادي ناخذ لو سيستيم étudié et la boule B1. اذا لا خدينا لا بول B1 شنو غادي يكون لي فورس اللي كيتطبقوا عليها. اذا كاين لا فورس exercée par le fond sur B1. اذا هنايا هاد لو فون راه قايس B1 وكاين لا فورس exercée par la paroi 1 يعني راه متقايسه مع لا paroi 1 sur B1 وكاين لا فورس exercée par B2. هاد لا بول B2 كتطبق واحد لا فورس على لا بول B1 حيت راهم اون كونتاكت وكاين لو بوا دو لا بول B1. اذا هنايا الا بغينا نصنفوهم الفورس انتيريور و اكستيريور هادو كاملين دي فورس اكستيريور. علاش؟ لان كلهم ما كينتميوش لهاد السيستم اتودي. المره الثانيه اذا هادو كاملين اكستيريور اكستيريور اي اكستيريور. اذا هنايا المره الثانيه شنو غادي ياخذوا لو سيستم اتودي اي لا بول B1 et B2 يعني هادو بجوج ولاو هما السيستم اتودي. فهاد المره شنو هما لي فورس اكزercées سور لو سيستم. كاين لا فورس exercée par الباروا هاد الباروا كيقيس هاد لو سيستم هذا B1 B2 وكاين لا فورس exercée par الباروا 2 كيقيس هاد السيستم وكاين لا فورس exercée par لو فون تا هو وكاين لا فورس exercée par B1 sur B2 et la force exercée par B2 sur B1 وكاين لو بوا دو سيستم B1 B2. دابا الا بغينا نشوفوا شكون هما لي فورس اكستيريور انتيريور. الا خدينا باروا 1 n'appartient pas au système ما كينتميش لهاد لو سيستم étudié. اذا هاد لا فورس راه فورس اكستيريور. الا خدينا لا فورس exercée par الباروا لا باروا 2 اذا حتى هي فورس اكستيريور لان لا باروا ما كتنتميش لهاد السيستم. وكاين لو فون لا فورس exercée par le fond حتى هي extérieure. كاين B1 sur B2. B1 sur B2 B1 راه appartient au système étudié. اذا هادي de B1 sur B2 راها intérieure. وهاد لا فورس de B2 sur B1 حتى هي intérieure. وكاين لو بوا دو B1 B2. اذا هذا دائما كيكون فورس اكستيريور لان كتطبقوا لا تير اكستيريور. اذا هذا هو
التمرين الثاني. دابا غادي نبداو لي زيكزارسيس دو. Le génol est un arôme contenu dans les clous de girofle. On peut l'obtenir par hydrodistillation. إذن هاد لو جينول هو واحد النكهة اللي فين كاينه في داك لي كلو دو جيروفل، هما داك الحبات ديال القرنفل. باش نستخرجوا هاد النكهه ديال اللي كاينه في القرنفل، كنعرفوا حنا القرنفل كيتميز بداك الرائحه ديالو. باش نخرجوا حنا هاد النكهه هاد لاغوم، شنو كنديروا؟ كنجبدوها باغ هيدروديستيلاسيون، بالتقطير المائي. اذا لي جون ديال لو مونتاج ديدروديستيلاسيون سي ديسو. يعني شنو هنايا غادي نعطيو كل رقم غنعطيوه الاسم ديالو اللي خصك تكونوا حافظينه. اذا هنايا 1 سي شوف بالون، 2 سي لو. هنايا هاد لي كلو هادو سي لي كلو دو جيروفل، هما هادو اللي حطيناهم في الماء باش يتبخر الماء ويهز معاه هاد النكهه هادي. 3 راه غادا للترمومتر. عندي 4 ريفريجيرون، يعني هاد المبرد هذا. 8 هي هاد لافاز اورغانيك اللي كاينه الفوق اللي فيها هاد لو جينول. 6 سي ابروفيت هي واحد الريسيبيون. و 5 سي لونطري اي سورتي دو لو. اذا شفنا بان لونطري كيكون من التحت و لا سورتي من هنايا الفوق، اذا هما جمعوهم بجوج في 5. سي لونطري و سورتي دو لو. Quel est le rôle de la vapeur d'eau produite dans le ballon? La vapeur d'eau entraîne l'arôme contenu dans les clous de girofle qui se dégage. يعني شنو كيدير؟ كيهز مع هاد. علاش بخار الماء؟ علاش حنا كنستعملوا هاد التبخير؟ باش كيهز لنا معاه داك النكهه اللي باغيينها حنا، باش كتمشي مع لا فابور دو اللي غادي نعاودو نجمعوه. Quel est le rôle de réfrigérant? إذن هاد المبرد راه refroidir، يعني كيبرد et condenser les vapeurs pour récupérer un distillat. يعني كيبرد هاد لا فابور، ولا بردات لا فابور كتحول لتا ليكيد اللي كنعاودو حنايا نجمعوها باش كنلقاو حنايا هنايا واحد القطاره اللي باغيينها. دوزيام بارتي شنو عطاونا فيها؟ Il est toutefois difficile de séparer directement le génol de la phase aqueuse. On réalise alors une extraction avec un solvant organique. 3 solvants sont proposés. À l'aide des données du tableau, choisir le solvant approprié pour l'extraction de le génol. دابا هاد لو جينول اللي بغينا نجبدوه شي مره كيجينا صعيب اننا نجبدوه من الماء. اذا شنو كنديروا واحد l'extraction par solvant، يعني غادي نديرو داك الاستخراج بواسطه مذيب. وعطاونا هنايا دي سولفون ولي كاركتيرستيك ديالهم، عطاونا لو، الكول و ديكلوروميثان. عطاونا دونسيتي ديالهم، عطاونا سوليبيليتي دو لو جينول. هاد لو جينول اللي بغينا حنايا نجبدو هاد الذوبان ديالو فيهم ب3. وكاين ميسيبيليتي الو، هادو واش كيتخلطوا مع لو ولا لا. اذا قالوا لنا اكسبليكي فوتر شوا، يعني شكون اللي غادي نختار في هادو كاملين؟ واش لو، واش الكول، واش ديكلوروميثان. اذا الا خديت لو في الاول غنمشي نشوف الدونسيتي ديالو، ولكن الا مشيت للسوليبيليتي دو لو جينول، هاد لو جينول انا اللي باغا نجبد ما كيدوبش بزاف في لو. اذا حنايا ما بين داك الكاركتيرستيك اللي خص يكونوا في سولفون، خص هاد لاسبيس شيميك اللي بغينا نجبدوه يكون كيدوب مزيان في لو سولفون. اذا الماء ما صالحناش كوم سولفون. غادي ندوزو الكول عندي راه مزيان، سوليبيليتي دو لو جينول فيه مزيانه، ولكن شنو هو راه كيتخلط مع الماء. اذا هنايا توتالمون ميسيبل، يعني كيتخلط لي مع الماء. اذا الا تخلط مع الماء اللي كتكون فيهم هاد لو جينول، اذا ما غاديش نقد نجبد هاد لاسبيس شيميك. اذا حتى هاد الكول ما صالحش. غادي نشوفوا الديكلوروميثان راه تري سوليبل، اذا سوليبيليتي ديال لو جينول فيه مزيانه وما كيتخلطليش مع الماء، يعني لو سولفون الثاني ما كيتخلطش مع السولفون الاول، وبالتالي هذا هو لو سولفون اللي مزيان. اذا هنايا شنو غادي نكتبوا؟ on prend le dichlorométhane pour extraire le génol parce que
لو جينول est très soluble dans le dichlorométhane يعني كيذوب مزيان الديكلوروميثان وهذا الديكلوروميثان est non miscible à l'eau. اذا هادو هما الشروط اللي كنا هضرنا عليهم. من بعد قالوا لنا هنايا في question 2 pour réaliser cette extraction on utilise un appareil particulier donné son nom. شنو هي l'appareil اللي كنستعملو باش نديرو l'extraction par solvant؟ كنستعملو l'ampoule à décompter. Dessinez cet appareil et indiquez la position de chaque phase à la fin de l'extraction. Justifiez votre réponse. يعني هنايا شنو غادي نديرو؟ غادي نرسمو هاد المونتاج. اذا شنو كاين في المونتاج؟ كيكون واحد لامبول ا ديكونتي هي اللي مهمه وفيها واحد الغوبيني وهنايا واحد الباشير ولا باغ اكزومبل شي ريسيبيون ولا ايرلوميير ولا ابروفيت اكسيتيرا. وهنايا كنبينو فين غتكون دابا هاد المره الفاز اورغانيك. الفاز اورغانيك هي اللي عندها لا دونسيتي اللي كبيره. اذا هنايا الا شفتو الديكلوروميثان عنده لا دونسيتي كبر من لو وبالتالي غادي تكون لا فاز اورغانيك لتحت ولا فاز اكوز غادي تكون فوق منها. اذا هنايا باش ناخذوا هاد لا فاز اورغانيك كنحلو هاد الغوبيني وكنخليو هاد لا فاز اورغانيك انها تهبط. فاش كتسالى كنسدو هاد الغوبيني. اذا من بعد غادي ندوزو للبارتي 3. On réalise une chromatographie sur couche mince d'huile essentielle extraite de clous de girofle. On dépose 4 gouttes sur la plaque. اذا هنايا بغينا نديرو واحد التحليل على هاد الزيت الاساسيه اللي كنجبدوها من هاد الحبيبات ديال القرنفل. شنو كنديرو؟ كنشدو واحد لا بلاك وكنحطو عليها 4 غوت يعني 4 ديال القطرات. القطره الاولى ديال اش كتكون؟ ويل اسونسيال بريباري ا بارتير دي كلو دو جيروفل يعني كناخدو الزيت الاساسيه اللي استخلصناها من هاد القرنفل. المره هاد القطره الثانيه ديالاش؟ ديال لو جينول كوميرسيال يعني واحد الزيت اللي مصنعه. هاد القطره الثالثه كناخدوها دو لاسيتيلوجينول هي واحد لاسبي شيميك كيكون في هاد الجينول اللي باغيين نجبدو في هاد الويل اسونسيال. من بعد القطره الرابعه ديالاش؟ دو ويل اسونسيال بريباري ا بارتير دو فوي دو جيروفليي يعني غادي ناخدو واحد الزيت اللي جبدناها من الاوراق ديال داك الشجره اللي كتعطينا القرنفل. اذا هنايا غادي نحطو هنايا 4 ديال القطرات. ابري ريفيلاسيون اون ا اوبتوني لو كروماتوغرام سي كونتر يعني حصلنا على هذا الكروماتوغرام. جوستيفي كو ويل اسونسيال اش extraire des clous de girofle et un mélange يعني واش سولونا هنايا واش هاد الزيت الاساسيه اللي جبدناها من هاد القرنفل واش هي ميلونج. اذا غادي نجي هنايا وغادي نشوف قلنا كنديروا واحد ليكريتور فيرتيكال هكا كنشوفو هكا. الا كان بليزيور طاش راه هذا ميلونج. الا كان غير واحد سول طاش بحال هاد هادي راه اسبيس شيميك راه كور بور يعني ما فيش بزاف ديال المكونات. اذا هنايا هاد اش اللي هو ويل اسونسيال بريباري ا بارتير دي كلو دو جيروفل انا كتبت هنايا غير اش اي ان ميلونج. علاش؟ ال دون بليزيور طاش يعني كيعطينا بزاف ديال لي طاش هنايا. من بعد شنو قالوا لينا؟ quelles sont les espèces présentes dans cette huile essentielle extraite des clous de girofle يعني مناش كيتكون هاد شنو هما لي زيسبيس اللي كاينين في هاد الزيت الاساسيه. ثاني الا جينا هنايا هاد لاطاش هادي راه في ميم نيفو مع هاد لاطاش. اذا هاد اش راه فيه هاد الكومبوزون هاد لاسبيس شيميك. من بعد الا خديت هاد اللي هي لاسيتيلوجينول الا خديت هاد لاطاش ديالها راه كتجي باراليل مع هاد لاطاش هادي يعني هاد اش هادي راه فيها هاد لاسبيس الا خديت هاد اف وقارنتها مع هادي راه كامله راه هاد لي طاش راهم باراليل مع اش يعني هاد اش راه كتكون من هادشي كامل من هاد اف هاد راه فيها
هاد اف اللي هو اللي خديناه من لي فeuilles دو جيروفلي. من بعد 3 que constate-t-on si l'on extrait l'huile à partir des feuilles de giroflier. دابا الا استخرجنا هاد الزيت من الاوراق د الاشجار. شنو الفرق ما بين نستخرجوها من الحبات ديال القرنفل وشنو الفرق اننا نستخرجها من الاشجار؟ ان الا استخرجتها من الشجره كيكون ناقص فيها دي زيسبيس، مثلا كيكون ناقص فيها هاد ما كاينش فيها لان ما كاينش حتى طاش كتكون باراليل مع وبالتالي هاد اف راه ناقص فيها هاد ليسبيس شيميك. اذا هنايا ويل بريباري à partir de feuilles de giroflier ne contient pas l'acétylgénol، يعني ما فيهش هاد قالوا لنا دابا كومباري ويل à partir des feuilles de giroflier et l'huile essentielle préparée à partir des clous de girofle. اذا شنو الفرق ما بين هذا وهذا؟ ان اش هذه اللي خديناه هاد الزيت اللي استخلصناه من الحبات ديال القرنفل contient plus d'espèces chimiques que F، يعني هاد اش هذا فيه مواد زايده على اف. باغ اكزومبل هنايا راه زايده فيه هاد